السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم بقناتكم قناة بيتكوين العرب. اليوم معنا موقعين لربح عملة الدوج كوين، هني على شكل faucet، بيدفعوا بشكل مباشر على المحفظة الوسيطة FaucetPay، حصرا بيدفعوا على ال FaucetPay. اخواني، الموقعين هني موجهين بشكل اساسي للمبتدئين، يعني انت اذا مبتدئ بمجال العملات الرقمية ما عندك هاي الخبرة الكبيرة، انت هلا ما تكتشف شيء اسمه عملات رقمية، هدول الموقعين رح يساعدوك ورح يعني يعملوا لك رصيد مجاني بسهولة وبدون اي تعب. اول شيء لازم تسجل بالمحفظه الوسيطة FaucetPay. اذا ما عندك مثلا حساب على ال FaucetPay بتسجل فيه، راح احط لك link التسجيل بصندوق الوصف. طبعا هو موقع جدا سهل، ما بيعذبك التسجيل ولا العمل عليه. تمام اصدقائي، بعدين بتروح بتجيب رابط محفظتك الدوج كوين من كلمة deposit. طبعا هي بتدعم مجموعة من العملات الرقمية. بتاخذ رابط محفظة الدوج كوين، مثلا هي دوج كوين دوجي، تاخذ رابط المحفظة وبتنتقل للموقع الأول. طبعا رح احط لك كمان لينكات هاي الموقعين بصندوق الوصف ولينكات مواقع تانية بتدفع بالدوج كوين وغيرها على نفس الشاكلة، رح تفيدك أخي الكريم. إذا أنت مبتدئ رح تفيدك ورح تكسب ورح تربح منها. بتنتقل للموقع الأول، بتروح بتحط رابط محفظتك الدوج كوين أخي الكريم بهي الخانة. تمام، بتنزل لتحت شوي كمان، بتحل الكاباتشا. طبعا يفضل قبل ما تحل الكاباتشا تضغط على المساحات الفاضية مشان إذا في نوافذ منبثقة ما تقعد تحل الكاباتشا مرتين، أنا بكره هاي الشغلة. تمام أصدقائي، بعدين بتحل ال anti bot من اليسار لليمين، مثلا هاي S 0. تمام أصدقائي، من اليسار لليمين 0 5 2 0 0. بعدين بيعطينا 10 ثواني ننطرهم بس لحتى يمروا 10 ثواني. مثل ما قلنا الموقع بيعطيك 30 محاولة مجانية يوميا، أقل شيء بيدفع لك 0.15 من عملة الدوج كوين لحد ال5 دوج كوين، وهذا شيء كتير كويس، يعني النسبة 1% ما سيئة أبدا. وكل 5 دقائق فيك ترجع تعيد العملية. بروح على كلمة get reward، بضغط عليها هيك لنشوف شو عطانا الموقع. تمام أصدقائي، أعطاني الموقع 0.15 من عملة الدوج كوين، قال لي was sent to you on faucetpay.io. بنتقل أنا للمحفظة الوسيطة FaucetPay، بشاهد صفحة الدفعات وبتأكد. تمام أصدقائي، هاي 0.15 من عملة الدوج كوين normal payment وصلوا بشكل فوري. الموقع الثاني كمان مشابه نفس المبدأ لكن سكريبته شوي مختلف. أنا بجي بحط رابط المحفظة الخاصة بعملة الدوج كوين المربوطة مع ال FaucetPay بهي الخانة، بنزل لتحت شوي بروح على كلمة claim reward، بضغط عليها، بحل الكاباتشا. تمام أصدقائي، بعدين بحل ال anti bot، هيدا رقم 10 مثلا 10 7 هاي 9 وهي 4. بعدين بنطر 3 ثواني، كمان الموقع هاد بيدفع بشكل كويس. بضغط على كلمة get reward، قال الموقع 0.01 من عملة الدوج كوين، يعني تقريبا ما يعادل 0.02 من عملة الدوج كوين، راحوا على محفظة ال FaucetPay الوسيطة. طبعا الشيء الحلو هذا الموقع هلا بقول لكم اياه، معك 15 محاولة لكن فورا بتعمل تحدث الصفحة وبترجع، يعني كل 0 minute ما في وقت بترجع بتعيد وبترجع بتكسب. فيني ارجع انا مرة ثانية اخواني كمان اعمل claim ثاني، حل هالكاباتشا. 15 محاولة ما راح تاخذ منك 10 ثواني القصة، راح تكسب منها، ما راح يكون هالربح الرهيب. يعني طبعا الموقع بده يستفاد من الاعلانات، بده يستفاد من هاي الشغلات. شايفين اصدقائي، ننطر 3 2 1، بروح على كلمة get reward، كمان دفع لي مرة ثانية 0.017 من عملة الدوج كوين. طبعا شفتوا نقصوا وحدة، أنا كمان فيني أزيد حصتي من الأرباح عن طريق دعوة الإحالات بالموقعين. تحت بنزل لتحت، بدعي أصدقائي بيستفاد أنا 30% referral commission، وهي جدا جيدة. بدعي أصدقائي للموقع كمان بيستفادوا وأنا بستفاد من هذا الموقع. مثل ما قلنا رح حدد صفحة الدفعات لحتى أشوف فيكم الدفعتين اللي أخذناهم كمان من الموقع الثاني. تمام أصدقائي، هي 0.018 وهي 0.017، طبعا هي referral، هي ما دخلها بالموضوع. تمام أصدقائي، فالموقعين جدا سهلين وأنا رح أحط لك روابط مواقع مشابهة بتدفع بنفس الطريقة. إذا أنت جديد بهذا المجال ممكن تكسب أو تربح منها. وبالتالي أصدقائي أتمنى لو عجبكم الفيديو تعملوا like و share، تحطوا comment، تحطوا لي في رأيكم بالتعليقات لأنه رأيكم مهم جدا بالنسبة لي. وتشاهدوا من دول الموجودة بصندوق الوصف في عشرات المواقع الربحية المجانية، وتشترك بقناة التليجرام. بما إنه إحنا على اليوتيوب لا تنسى إذا ما كنت مشترك أخي الكريم تشترك وتفعل زر الجرس وتدعمنا دائما. دمتم في أمان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.